بسم الله الرحمن الرحيم. اهلا بحضراتكم، حلقه جديده يا رب تعجبكم. موضوع بطاريه السياره وازاي احافظ عليها لتدوم طويلا. العوامل المؤثره في العمر الافتراضي للبطاريه ثلاث عوامل مهمه جدا: جوده التصنيع، حراره الوسط المحيط، وحراره الشحن زي ما هنشوفها بالتفصيل. الفحص والصيانه الدوريه، دايما تفحص البطاريه وتشوف الاسيد بتاعها محتاج يتغير ولا لا، والاطراف الخاصه بيها متوصله كويس ولا لا. هنروح للحرارة وهي أهم مؤثر بيؤثر على البطارية. حرارة الشحن أثناء الشحن المفروض في الريجليتور الخاص بعملية الشحن، لو الريجليتور فيه مشكلة الحرارة بترتفع. لو الشحن أصبح مستمر على البطارية الحرارة بترتفع بتاعة البطارية وتؤثر على عمرها الافتراضي زي ما هنشوف مع بعض دلوقتي. الحرارة بتاعة المحرك بتنتقل في الهواء توصل للبطارية بما إن هي موجودة معاهم في القطع في كبوت السيارة. الحرارة بتاعة الراديتير والكوندنسر والحرارة اللي خارجة من المروحة وخلافه، كل ده بيصب أو بيوصل بطريق الانتقال عن طريق الهواء إلى البطارية. هنشوف مع بعض الملف ده خاص بقطع الغيار وعمرها الافتراضي، وهرفق لحضراتكم الرابط أسفل الفيديو. هنا هنلاقي البطارية بتتغير المفروض كل من 4 إلى 5 سنوات. كده كويس. طيب المشكلة فين؟ هنا لو بشغلها في ظروف الحرارة فيها مرتفعة، إيه اللي بيحصل؟ بيصل عمرها إلى 3 سنوات. ده بيتكلم على الوسط الخاص بيهم اللي هم درجة الحرارة مش مرتفعة. عندنا وفي بعض الدول والدول العربية الحرارة بتصل ساعات إلى 55 و45 في الصيف، مشكلة كبيرة جدا. دي حرارة الوسط المحيط اللي هي 45 أو 55، حرارة الوسط المحيط. حط عليها الحرارة الخاصة بالشحن، حط عليها الحرارة اللي خارجة من المحرك والملحقات بتاعت السيارة، يبقى في مشكلة كبيرة عندي لازم اخد بالي منها. هنروح للجدول ده، جدول مهم جدا بيتكلم عن اللايف تايم او العمر الافتراضي الخاص بالبطاريه. هنا هنلاقي على اليسار بالانجليزي، هنا هنلاقي اللايف تايم. اللايف تايم او العمر الافتراضي بيعتمد على ايه؟ بيعتمد على درجه الحراره. لو شفنا المحور ده اللي هو س، ده محور درجه الحراره. هنشوف مع بعض هنا لما تبقى الحراره 60 سيليزيوس عمر البطاريه يوصل. هنا لو قلنا مثلا اللايف تايم دايز بالايام، يبقى عمر البطاريه هيبقى يوم. طيب لو الحراره نزلت ل 25 درجه مئويه هيصل حياه البطاريه او العمر بتاعها 3 ايام وشويه زي ما حضراتكم شايفين كده. يبقى لو قلنا الواحد دي سنه، يبقى بدل البطاريه ما كانت بتعيش معايا سنه، وده اللي بيديهوني فعلا الوكيل، ما بتكملش معانا سنه، واحيانا بعد السنه بشهر البطاريه تتلف ويحصل فيها مشاكل كبيره جدا. هنشوف السبب مع بعض. ارتفاع درجه الحراره مؤثر مباشر على عمر البطاريه او اللايف تايم الخاص بيها. هنشوف الفرق من 60 سيليزيوس ل 25 سيليزيوس، وهنروح مع بعض نشوف في الجانب العملي نقيس الحراره بتاعه البطاريه قبل ما نمشي بالسياره وبعد ما نمشي، ونشوف كل المؤثرات دي بالتفصيل. وهنبدأ قبل الحركة بالسيارة الصباح نقيس درجة حرارة البطارية. هنلاقي درجة الحرارة 32.2. طبعا المحرك متوقف عن العمل. هنقيس درجة حرارته، هنلاقي درجة حرارة المحرك 35.8. هنروح مشوارنا الطويل وبعد كده نيجي نقيس درجة حرارة البطارية ودرجة حرارة المحرك. بعد ما رحنا مشوار طويل هنبدأ نشوف حرارة البطارية ونشوف قياساتها قد ايه. هنا هنلاقي ان حرارة البطارية من 59 ل 60 سيليزيوس. هنقيس حرارة المحرك، هنلاقي المحرك ما بين 87 ل 90، 89، 90. هنبطل السيارة ونشوف ايه اللي هنعمله وازاي هنعزل البطارية عن الحرارة اللي بتوصل لها من المحرك ومن المروحة الخاصة بالتبريد اللي بتجيب الحرارة من الراديتير لداخل السيارة او لداخل الكبوت نفسه. فهنشوف ازاي هنعزلها بكل سهولة. ده نوع من انواع العوازل اللي بيتحط تحت الموكيت او السجاد في البيت. هنلاقي هنا دي الطبقة العازلة هتعزل الحرارة ان هي توصل للبطارية، وهنا هنلاقي زي رابر كده او اسفنج بيتحمل برضو درجة الحرارة. فهنخلي الوجه ده ملاصق للبطارية وهنا هيبقى في الخارج، ونقصه ونبدأ نركبه حوالين البطارية.
وبعد تركيب العازل وبعد ما سخنت السيارة هنبدأ نقيس حرارة المحرك. هنا هنلاقي حرارة المحرك 89 تقريبا 90 درجة. هنروح نشوف البطارية. هنفك الجنب كده ونبدأ نقيس درجة الحرارة. هنلاقي درجة الحرارة 35 ونص تقريبا. طبعا احنا هنا مش مشغلين المكيف. لو احنا شغلنا المكيف الكمبرسور اهو، الكمبرسور بيطلع حرارة عالية هيزود درجة الحرارة، فهتوصل درجة حرارة اعلى للبطارية. اما بالنسبة للصيانة الخاصة بالسيارة فطبعا ابص على القطاش اشوف هل في صدى، في باد كونتاكت، توصيل غير جيد ولا لا. ده من انواع الصيانة. والحاجة التانية المهمة جدا ان انا اقيس جهود الشحن من آن الى اخر. الجهاز ده بيفحص البطارية ويشوف عمرها الافتراضي. هنستخدمه دلوقتي في معرفة تيار او فولت الشحن. هنا اول ما وصلنا طبعا اداني ل 14 و14 من 100 او 15. الجهد بتاع الشحن بيزيد وبيقل حسب قدرة البطارية. لو لقيت ان الجهد ده ثابت على طول 14 يبقى كده ممكن يكون في مشكلة في الكتاوت او في الريجليتور الخاص بالدينامو. هنا هنلاحظ ان الجهد بينزل كل ما ازدادت شحنة البطارية او شحن البطارية. هنيجي نعمل تيست او اختبار للبطارية ونشوف عمرها الافتراضي. هنا الجهد قل اهو بقى 14.7 من 10. هنا هنختار اول ايقونة اللي هي الباتري تيست. ان فايكل لو هي في السيارة او خارج السيارة. لا هنقول له هي في السيارة يعني شغالة. هنقول انتر. البطارية طبعا مش جيل، البطارية العادية بتاعتنا. هعمل كرانكينج كارنت يعني هعمل تيار تأليف في البطارية عشان اشوف قدرتها. التيار نزوده شوية ونعمل انتر ونشوف اللايف تايم او عمر البطارية هيطلع لي قد ايه. هنا بيقول لي في السيستم نويز تشيك اللودز، معناه انه عايز يطلع البطارية او عايز يطلعها من الخدمة او نبطل السيارة. هنبطل السيارة ونختبر. هنا طبعا ده جهد البطارية قل معايا لما فصلت السيارة. هنبدأ نعمل التيست. هنا اداني هو الفولت 13.2 من 10. هنا ده التيار اللي انا قست عليه. اداني صحة البطارية او الهيلث بتاعها او قدرتها 100%. كده البطارية الحمد لله ما فيهاش اي مشكلة. والشحن ثبت ان الدينامو بيشحن ويفصل زي ما شفنا مع بعض. ويا رب حضراتكم تكونوا استفدتم وشكرا جزيلا لكم.